القهوة المغربية، ما أحلى القهوة المغربية، يا سلام القهوة المغربية والله العظيم. أنا راني نكب واحد الكويز القهوة، قهوة مغربية، القهوة معطرة، داكشي ديال الزمن الجميل، الجيل الذهبي، يا حسرة أيام الزمن الجميل فاش كنا كنجمعو القهوة مع العائلة ديالنا، فاش كانت النية والبركة، كنا كنجيو من القراية كندخلو وكنلقاو العائلة مجموعة القهيوة ونفرشي في الأرض وكنتفرجو التلفازة. التلفازة ما كان لا parabole لا والو، كانت غير إتم إذاعة التلفزة المغربية RTM Radio Télévision Marocaine. ما كان لا مسلسلات تركية لا مسلسلات مكسيكية، كنا باخر مبرعين مع راسنا. حتى واحد الايام اسيدي قال لك جا بدا مسلسل مكسيكي ديال غوادالوبي. هنا فين بدات الروينه في البلاد، منين بدات غوادالوبي بدات الروينه. التاثير ديال المسلسلات الخارجية على الشباب وعلى كل شيء. المهم الزمن الجميل شي حاجة بصراحة. القهوة، نشوف هاد القهوة كيفاش بعدا. يا سلام قهوة معطره، داكشي بلدي وعروبي، فهمتيني ولا لا؟ بلدي وعروبي. القهوة يا حسرة، يا الوقت كيفاش كدور، يا الزمان كيفاش كيدور. بصراحة ما نكذبش عليكم خوتي خواتاتي، انا هاد الوقت هذا طلعت لي في راسي، انا مليت، مبقاتش النغمة، y a pas de charme de la vie، نغمة الحياة ما بقاتش. c'est fini والله العظيم، c'est fini، مدلينا. بغينا نرجعوا للماضي بصراحة، ولكن dommage ولادنا ما بغاوش، ولادنا خصهم الجديد، خصهم هاد الشيء يمشيو مع الوقت. باغين التكنولوجيا، ولادنا ديال التكنولوجيا وديال الطاكوس. اش غدير بصراحة؟ القهوة بصراحة بغيتكم تشربوها معايا ولا داكشي لا ناضي. يا الحمد لله يا ربي. المهم هذا مجرد فيديو بغينا نخليو معكم ال contact. شكرا بزاف، المرجو الاشتراك، عافاكم اشتركوا معايا، شكرا بارك الله فيكم.